أسامة الإدريسي يتوج مع باتشوكا المكسيكي بلقب دوري الأبطال الكونكاكاف. فريق إسباني يبرز مفارقة عجيبة لبونو بعد تتويجه بكأس الملكة السعودية. يحيى عطية الله يقترب من نادي عربي. رسميا بامبي يوقع عقود انضمامه إلى ريال مدريد. إلى التفاصيل. توج الدولي المغربي أسامة الإدريسي يوم الأحد بلقب دوري الأبطال الكونكاكاف مع فريق باتشوكا المكسيكي بعد الفوز في النهائي على كولومبوس كور الأمريكي. وكان إدريس حاضر في النهائي كأساسي، وقد وضع بصمته على الفوز فريقه حين صنع الهدف الثالث في الدقيقة 67. ويعتبر أسامة الإدريسي أول لاعب مغربي يدخل التاريخ ويحقق لقب دوري الأبطال الكونكاكاف. اقترب الدولي المغربي يحيى عطية الله مدافع سوتشي الروسي من انتقال الدوري المصري خلال المرحلة الانتقالات الصيفية. وفقا لمصادر إعلامية مصرية فإن النادي الأهلي دخل في مفاوضات متقدمة مع يحيى عطية الله من أجل ضمه إلى صفوفه بعدما قرر اللاعب الرحيل فريقه الروسي سوتشي. وحسب نفس المصادر فإن عطية الله أبدى ترحيبه بالعرض الأهلي المصري في انتظار حسم موقف النادي الروسي من تسريح اللعب بعدما ضمه إلى صفوفه خلال ميركاتو الشتوي الماضي. يشار إلى أن يحيى عطية الله يتواجد ضمن قائمة المنتخب الوطني لمبارياته ضد زامبيا والكونغو في تصفيات كأس العالم 2026. أكمل النجم الدولي الفرنسي كيليان مبابي إجراءات انتقال صفوف ريال مدريد الإسباني بعد نهاية عقده مع باريس سان جيرمان الفرنسي. وكشف خبير سوق انتقالات لاعب كرة القدم رومانو عبر حساب في منصة إكس أن كيليان مبابي إلى ريال مدريد. ها نحن ذا تم التوقيع على كل العقود وختمها وإكمالها، مؤكدا أن ريال مدريد بصدد إعلان عن صفقة مبابي في الأسبوع المقبل. ويعني ذلك أن الريال سيعلن عن الصفقة المنتظرة قبل كأس أوروبا المزمع إقامتها في ألمانيا خلال الفترة ما بين 14 يونيو الجاري و 14 يوليو المقبل. وسينضم مبابي إلى ريال مدريد في صفقة انتقال حر لأن عقده سينتهي مع باريس سان جيرمان في 30 يونيو الجاري. من جانب آخر سيكون انتقاله مجاني مصحوبا بمكافأة توقيع تزيد عن 100 مليون يورو وتوزيع غير مسبوق لحقوق صورته. تفاعل إشبيلية الإسباني كرة القدم مع التتويج حارسي الدولي المغربي السابق ياسين بونو بكأس الخادم الحرمين الشريفين قبل أمس الجمعة أمام النصر السعودي رفقة فريق الهلال. ونشر الحساب الرسمي لفريق الأندلس تدوين تتعلق بالحارس أسود جاء فيها ما يلي: كأن الزمان يعيد نفسه مرة أخرى. في نفس اليوم من السنة الماضية ساهم بونو في تتويجنا بالدوري الأوروبي بعد أداء بطولي في ركلات الترجيح، وها هو مجددا يعاود الكرة ويقود الهلال إلى التتويج بأغلى الكؤوس. وختم التدوين إشبيلية هنيئا للنادي الهلال مجددا ولحارسنا السابق ياسين بونو.